شنو اليوم؟ يوم قفص ابو الاسو، ابو الاسو لجميع انواع الدواجن. هاي شنو هاي يا مصقع البين؟ والله جبت لك بشوت. شلك بين يا ول؟ الكلب صار له هواي ما جاي، حسيته بزع من الدجاج، فجبت له قبج حتى ينوع. افشل طير القبج. ليش؟ يعني توكله وتشربه وتدلله، ومن تريد تبيض تروح تطير بمكان تختل، اذا تروح على الشوافه ما تدلل. كل شو ما مستفادين من عندهم. اسمع اساسي عوع نصر شنو. والله اليوم لبيت شنو لو تبيض الذهب. شنو هالطار النقش. اول مرة اشوف دجاجه عندها قرن. قلني قلني قلني. شنو اليوم؟ يوم قفص ابو الاسو، ابو الاسو لجميع انواع الدواجن. هاي شنو هاي يا مصقع البين؟ والله جبت لك بشوت. شلك بين يا ول؟ الكلب صار له هواي ما جاي، حسيته بزع من الدجاج، فجبت له قبج حتى ينوع. افشل طير القبج. ليش؟ يعني توكله وتشربه وتدلله، ومن تريد تبيض تروح تطير بمكان تختل، اذا تروح على الشوافه ما تدلل. كل شو ما مستفادين من عندهم. اسمع اساسي عوع نصر شنو. والله اليوم لبيت شنو لو تبيض الذهب. شنو هالطار النقش. اول مرة اشوف دجاجه عندها قرن.